مرحلة بناء اللعب. نادي القادسية نفس الاستراتيجية، تواجد في نص ملعبه. خلي بالك خلي بالك خلي بالك، جيتس قرب جيتس قرب جيتس قرب جيتس سجل. نعم نعم، لا يرحم البرازيلي، لا يرحم. هداف الدوري القطري العام الماضي وهداف الدوري القطري هذا العام. اختراق وانطلاق، فتح شوارع وانفاق، واخطأ مدافع نادي القادسية القائد والكابتن راشد الدوسري. والحسرة على نبيل معلول، زعلان غضبان متضايق وله الحق، ولكن فرحة في مدرجات نادي الريان. وجيتس المهاجم البرازيلي يسجل أول أهداف اللقاء. لاعب كورنشانس وبالميراس ونجم نادي الريان فتح زاوية التصويب بكسر من الثانية. هنا الخطأ، فوت وورك ما كانش كويس والتوافق. بص دخل لجوه، الرجل اللي دخلت الكرة لجوه هي الرجل اللي شاطت بسرعة قبل ما تنزل على الأرض. عملها زيزو وجيتس يسجل. بص يمين، بس كده خدها يمين بالرجل اليمين، وقبل ما تنزل على الأرض هي اللي شاطت. فده بيدي سرعة أداء وتمكن بعد ما فتح زاوية المرمى تماما لنفسه. 1-0 للريان. نتمناها عربية من جديد للأهلي للعام الثاني على التوالي، أو للأهلي الإماراتي لأول مرة. عالية فوق، حارس المرمى على طول. هدية متروفيتش. لسه بقول لك يا متروفيتش، هو هداف فلازم ما يبعدش عن منطقة اللعب من لمسة الواحدة. خطأ كبير لحميد الجلاف حارس مرمى نادي القادسية والمنتخب الكويتي. ومتروفيتش الصربي يتقدم بثاني أهداف اللقاء لصالح نادي الريان. بيتأكد على صحة الهدف فيسنتي خوفا من انه يكون في دفع او لمسة يد او اي مشكلة. بص رايح فين. هدف صحيح ما فيهوش اي حاجة. متروفيتش كان عنيف شوية في التلاحم مع المدافع سفيان بوشار الجزائري، لكن ما تأثرش على حاجة. والخطأ جاء من الحارس، ارتدت من العارضة لمتروفيتش اللي بيسجل. البوكس ما جاش قوي، زمايله طالعين معاه. وادي بقول لكم هو بتاع اللمسة الواحدة، هو ملك من ملوك اللمسة الواحدة. واحتفالية